مادة الأديان الكلام مرتبط بعضه ببعض، ولذلك نكمل هذا الكلام في مادة الأديان. قبل أن نكمل نريد أن نعطيكم الأسئلة على ما مضى. إذا كان تذكرون آخر سؤال أخذناه حتى أكمل لكم. إذا كان آخر سؤال هو متعلق باليهودية، إذا انتهينا بفضل الله مما يتعلق باليهودية، لأن نأخذ أسئلة المتعلقة بالنصرانية الآن. السؤال الأول: عرفي النصرانية اصطلاحا. عرفي النصرانية اصطلاحا. وما هي أسماؤهم في القرآن؟ وما هي أسماؤهم في القرآن؟ الجواب: نقول النصرانية اصطلاحا موجود عندكم في الكتاب، نقول هي دين النصارى الذين يزعمون أنهم يتبعون المسيح عليه السلام وكتابه الإنجيل. النصرانية اصطلاحا هي دين النصارى الذين يزعمون أنهم يتبعون المسيح عليه السلام وكتابهم الإنجيل. وأسماءهم في القرآن هي أهل الكتاب. الله جل وعلا سماهم أهل الكتاب، وسماهم أهل الإنجيل والنصارى، يعني يسموا أهل الكتاب ويسموا أهل الإنجيل ويسموا النصارى. السؤال الذي يليه: ما رأيك في تسميتهم بالمسيحيين؟ ما رأيك في تسميتهم بالمسيحيين؟ الجواب: نقول لم ترد هذه التسمية في القرآن ولا في السنة. لم ترد هذه التسمية في القرآن ولا في السنة، ولا يصح نسبتهم إلى المسيح لأنهم قد حرفوا دينهم. ولا يصح نسبتهم إلى المسيح لأنهم قد حرفوا دينهم. السؤال الذي يليه: من هو المسيح عند المسلمين؟ من هو المسيح عند المسلمين؟ نقول هو عيسى ابن مريم. المسيح عند المسلمين هو عيسى ابن مريم، عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم، وروح منه، فهو بشر، وأمه صديقة، أرسله الله إلى بني إسرائيل، متبع لشريعة موسى ومكمل لها. نقول إذن أعيد الجواب: هو عيسى ابن مريم عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم، وروح منه، فهو بشر، وأمه صديقة، أرسله الله إلى بني إسرائيل، متبع لشريعة موسى ومكمل لها. السؤال الذي يليه: يتكلم النصارى عن تاريخ عيسى والحواريين. يتكلم النصارى عن تاريخ عيسى عليه السلام والحواريين، فهل عندهم مصادر موثوقة لذلك؟ ما رأيك في هذا؟
ما رأيك في هذا؟ الجواب نقول ليس عندهم مصادر موثوقة، ولذلك فليس عندهم معلومات صحيحة. نقول ليس عندهم مصادر موثوقة، ولذلك فليس عندهم معلومات صحيحة. علمنا هذا مما ذكروه من صلب المسيح وموته. وهذا مقرر عندنا كذبه وخطأه. السؤال الذي يليه: من أين يستمد النصارى عقائدهم وتشريعاتهم؟ الجواب نقول يستمدون من الكتاب المقدس ومن المجامع النصرانية، من الكتاب المقدس ومن المجامع النصرانية. هذه مصادر اليهود، مصادر النصارى. من أين يستمد النصارى عقائدهم وتشريعاتهم؟ من الكتاب المقدس ومن المجامع النصرانية. السؤال الذي يلي: ما هو الكتاب المقدس عند النصارى؟ الجواب نقول الكتاب المقدس عند النصارى هو كتاب جمع بين العهد القديم وهو التوراة والكتب الملحقة بها، والعهد الجديد وهو مجموعة من الأناجيل والرسائل الملحقة بها. نقول هو كتاب جمع بين العهد القديم وهو التوراة والكتب الملحقة بها، وبين العهد الجديد وهو مجموعة من الأناجيل والرسائل الملحقة بها. طيب، ما معنى كلمة الإنجيل؟ وما معناه عند المسلمين؟ نقول إنجيل كلمة يونانية تعني الخبر الطيب أو البشارة. الإنجيل كلمة يونانية تعني الخبر الطيب، تعني البشارة. والإنجيل عند المسلمين هو الكتاب الذي أنزله الله على عيسى هدى ونور، تعالى على عيسى عليه السلام هدى ونور. السؤال الذي يليه: هناك 4 أناجيل يجعلها النصارى في مقدمة كتابهم العهد الجديد. هناك 4 أناجيل يجعلها النصارى في مقدمة كتابهم العهد الجديد. اذكريها ولمن هي؟ الجواب نقول: يا إنجيل متى، وإنجيل يوحنا، وإنجيل مرقس، وإنجيل لوقا. إنجيل متى وإنجيل يوحنا وإنجيل مرقس وإنجيل لوقا. يزعمون أن متى ويوحنا من الحواريين، وأن مرقس هو تلميذ بطرس، ولوقا هو تلميذ بولس. السؤال الذي يليه: ما رأيك في ثبوت سند هذه الأناجيل لأصحابها؟
هذه الأناجيل إلى أصحابها؟ الجواب نقول: ليس لهذه الأناجيل أسانيد ثابتة، ليس لهذه الأناجيل أسانيد ثابتة نستطيع بها أن نجزم أنها لمن نسبت إليه. ليس لهذه الأناجيل أسانيد ثابتة نستطيع بها أن نجزم أنها لمن نسبت إليه. فقد اعترف النصارى بأن هذه الكتب لم تعرف إلا بعد موت من نسبت إليه بعشرات السنين. فعلى هذا فهي كتب موضوعة على هؤلاء. فكيف يصح دين مبني على كتب موضوعة غير ثابتة؟ السؤال الذي يليه: هل يعرف النصارى شيئا عن الإنجيل الذي أنزله الله على عيسى؟ هل يعرف النصارى شيئا عن الإنجيل الذي أنزله الله على عيسى عليه السلام؟ الجواب نقول: لا يعرفون عنه إلا الاسم، لا يعرفون عنه إلا الاسم، وأما هو فلا يعرفون مصيره ولا يعرفون أين ذهب. أما هو فلا يعرفون مصيره ولا يعرفون أين ذهب. السؤال الذي يليه: متى بدأ ذكر الأناجيل؟ متى بدأ ذكر الأناجيل الأربعة؟ ومتى أخذت صفة القداسة؟ ومتى أخذت صفة القداسة؟ الجواب نقول: بدأ ذكرها في الفترة من 166 إلى 170 ميلادية، من 166 إلى 170 ميلادية. وأخذت صفة القداسة خلال القرن الرابع الميلادي، خلال القرن الرابع الميلادي. إذن هذه أسئلة لما مضى دراسته باختصار. وما يتعلق بالإنجيل متى الذي درسناه الآن، يعني يكفينا السؤال الذي ذكرناه أنه لا تثبت أسانيدها باختصار. وأما الاختلافات في المتن نضع عليه سؤال. اذكري مثالا
على الاختلاف. اذكري مثال على الاختلاف في المتن بين الأناجيل الأربعة. واذكري مثال على الاختلاف في المتن بين الأناجيل الأربعة. الجواب على ذلك نقول كل صاحب إنجيل أعطى المسيح عيسى بن مريم، المسيح عيسى بن مريم عليه السلام نسبا يختلف عن الآخر، وهذا يدل دلالة واضحة على أنها ليست من عند الله، لما فيها من الاختلاف في النسب، ولأنه من المعلوم أن عيسى عليه السلام ليس له أب، ولهذا يقال له عيسى بن مريم. هذا باختصار. طيب بهذا نكون انتهينا بفضل الله عز وجل مما يتعلق بما درسناه سابقا، يعني هذه الأسئلة المختصرة بفضل الله عز وجل اختصرت لنا ما درسناه سابقا. إذا الآن وصلنا إلى إنجيل برنابا، السؤال هنا: عرفي إنجيل برنابا. طيب نقول في الجواب: هذا الإنجيل لا يعتد به النصارى. هذا الإنجيل لا يعتد به النصارى ولا يعترفون به، وهو ينسب إلى رجل اسمه يوسف ابن الواعظ، وكان من دعاة النصارى، وقد صرح في هذا الإنجيل بأن عيسى إنسان وليس إله ولا ابن إله، ونقل فيه التصريح ببشارة المسيح بالنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم باسمه، ونقل فيه التصريح ببشارة المسيح بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم باسمه. وذكر فيه أن عيسى لم يصلب، إنما رفع إلى السماء. نقف عند هذا، نكمل نحن الآن
ما وقفنا عنده. الآن نحن كما ذكرنا النصارى جن جنونهم من هذا الإنجيل، إنجيل برنابا، وطعنوا فيه ولم يقبلوه. ما هو السبب؟ أشرنا لكم في الجواب إلى ذلك. أولا أنه صرح بأن المسيح عليه السلام إنسان وليس إله ولا ابن إله، وبين أن سبب تأليفه لهذا الإنجيل هو رد هذه الفرية التي أطلقها بولس مع غيرها من الافتراءات كترك الختان وإباحة أكل اللحوم النجسة. انظروا، يعني إذن هذا الإنجيل هو أقرب في الحقيقة والحق أن عيسى إنسان وليس إله ولا ابن إله، صحيح. أنه كذلك يأمر بالختان، هذا صحيح. أنه ينهى عن أكل اللحوم النجسة، هذا صحيح. فهو أقرب صحة من حيث المعلومات إلى الحق من الأناجيل المذكورة. الأمر الثاني أنه نقل عن المسيح التصريح بأن الذبيح هو إسماعيل عليه السلام وليس إسحاق. طبعا هناك خلاف بين العلماء حتى علماء المسلمين، هل الذبيح هو إسماعيل أو إسحاق؟ يعني لما قال إبراهيم إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى، من هو المقصود؟ هل هو إسماعيل أو إسحاق؟ فمن العلماء من ذهب إلى أن المقصود هو إسحاق، وهذا يؤيده اليهود وينصرون هذا القول. ومن العلماء من ذهب إلى أنه إسماعيل، وهذا هو الحق، أن المقصود هو إسماعيل عليه السلام. فهذا الإنجيل يذكر أن المذبوح أن الذبيح هو إسماعيل وليس إسحاق، وطبعا هذا يخالف ما عندهم. كذلك أيضا أن هذا الإنجيل نقل عن المسيح التصريح بالبشارة بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم باسمه، وهذا مذكور عندنا بالقرآن: ومبشرا برسول من بعد اسمه، ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فالبشارة عندنا في القرآن مذكورة أن عيسى بن مريم عليه السلام قد بشر قومه بمحمد. إذن هذا يوافق الحق. فهذا الإنجيل إنجيل برنابا نقل عن المسيح التصريح بالبشارة بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم باسمه، وذلك في مواطن عدة من كتابه. منها أن اليهود سألوا المسيح عليه السلام عن اسم النبي المنتظر، فقال الكاهن حينئذ: ماذا يسمى مسيا، وما هي العلامة التي تعلن مجيئه؟ فأجاب يسوع: إن اسمه المبارك محمد. حينئذ رفع الجمهور أصواتهم قائلين: يا الله أرسل لنا رسولك يا محمد، تعال سريعا لخلاص العالم. وأورد أيضا برنابا حوارا تم بينه وبين المسيح عليه السلام بعد أن رفع إلى السماء ثم عاد مرة أخرى ليطمئن أمه وحواريه بأنه لم يمت، ثم ارتفع مرة أخرى إلى السماء. وهذا نص يقول: فقال حينئذ الذي يكتب: يا معلم، إذا كان الله رحيما فلماذا عذبنا بهذا المقدار بما جعلنا نعتقد أنك كنت ميتا، ولقد بكتك أمك حتى أشرفت على الموت، وسمح الله أن يقع عليك عار القتل بين اللصوص على جبل الجمجمة وأنت قدوس الله. أجابه يسوع: صدقني يا برنابا، إن الله يعاقب على كل خطيئة مهما كانت طفيفة عقابا عظيما، لأن الله يغضب من الخطيئة. فلذلك لما كانت أمي وتلاميذي الأمناء الذين كانوا معي أحبوني قليلا حبا عالميا، أراد الله البر أن يعاقب على هذا الحب الحزن الحاضر حتى لا يعاقب عليه بلهب الجحيم. فلماذا كان الناس قد دعوني الله وابن الله على أني كنت بريئا في العالم؟ أراد الله أن يهزأ الناس بي في هذا العالم بموت يهوذا، معتقدين أنني أنا الذي مت على الصليب، لكي لا يهزأ الشياطين بي في يوم الدينونة. وسيبقى هذا إلى أن يأتي محمد رسول الله، الذي متى جاء كشف هذا الخداع للذين يؤمنون بشريعة الله. إذن هو صرح لمحمد
عليه الصلاة والسلام. وكذلك لاحظوا هنا صرح بأن المسيح لم يقتل وإنما رفع، فصرح أن المسيح لم يصلب وإنما رفع إلى السماء، وأن الذي صلب هو يهوذا وليس عيسى. ولا شك أن هذا أيضا يوافق ما عندنا، وهو حق لا شك فيه، هو حق لا شك فيه. وبالتالي إذن لا غرابة أن النصارى يعني يحاربون هذا الكتاب حربا شعواء. لماذا؟ لأنه يخالف ما عندهم ويوافق ما عند المسلمين. طبعا نحن بالنسبة لنا ما يعنينا هذا، يعني الحق الذي عندنا الآن نحن أثبتناه بإنجيل برنابا أبدا، نحن أثبتناه في القرآن، لكن الحق الذي عندنا نحن ثابت عندنا لا شك عندنا فيه. فلما جاء هذا إنجيل برنابا قلنا بأنه يوافق الحق الذي عندنا، فنحن كيف عرفنا أنه أصاب الحق في ذلك؟ بالأدلة الموجودة عندنا. وأما نحن فلا ليس استدلالنا بأن المسيح رفع ولم يصلب بإنجيل برنابا، إنما بما ذكره الله عز وجل. وإلا إنجيل برنابا أيضا كتاب لا سند له ولا تاريخ، ومن تأليف رجل ليس معصوم، فقد يخطئ ويضل وينسى. وبالتالي إذن نحن فقط نذكر أن هذا وإن كان الذي ألفه نصراني إلا أنه وافق الحق الذي معنا، وهو أقرب لا شك، هو الصواب، وهم أخطأوا في هذا. لذلك حاربوا هذا الإنجيل ولن يقبلوه كما تعلمون. فبهذا نكون انتهينا من المصدر الأول من مصادر التشريع عند النصارى. وأما المصدر الثاني فهو المجامع النصرانية، وهي هيئات شورية في الكنيسة. يعني إذا حصل عندهم شيء أرادوا أن يتشاوروا فيه تداعوا إلى مجلس، إلى الجلوس والاجتماع، فالتشاور في أمر يهم الكنيسة أو يهم ويبحث الأمور المتعلقة بالديانة النصرانية. إذن هذه المجامع النصرانية هي هيئات شورية في الكنيسة تبحث في الأمور المتعلقة بالديانة النصرانية وأحوال الكنائس. هذه هي المجامع النصرانية. وطبعا هم الآن يعرفونها كذلك، يعني النصارى يعرفون هيئات شورية في الكنيسة تبحث في الأمور المتعلقة بالديانة النصرانية وأحوال الكنائس. ونحن نعرف مثلا عندنا لما نقول هيئات شورية أو مثلا تشاور، فمعنى ذلك أنه يخرج الجميع متفق على رأي معين، يعني يتشاورون في مسألة ثم يرون أقرب الأقوال فيتفقون عليها. أما الذي ينظر إلى مجامع النصارى ما يتفقون على شيء أبدا، كلما اجتمعوا في مجمع خرجوا وهم يعني يكفرون طائفة ويحكمون على طائفة بالإيمان كما سيأتي معنا. وبالتالي هم يسمونها هيئات شورية، وهي في الحقيقة يعني اختلاف وانقسام شديد. لاحظوا هنا أريد أن تفهموا جانب، دائما هم يتهمون أهل الإسلام بأنهم لا يتفقون وهم دائما مختلفون، وأنهم الخلاف الموجود عندنا أقل بكثير من الخلاف الذي عند اليهود والنصارى. هذه مرأة، هذا رجل يرسل لي رسالة يزعم أنها رسالة من يهودية، وأن اليهودية هذه تقول له بأن يعني أنا الآن أريد أسلم، ولكني يعني محتارة لماذا، يعني إذا أردت أن أسلم بأي دين أدخل؟ يعني هل أدخل في دين أهل السنة، ولا أدخل طريقة الصوفية، ولا طريقة الشيعة؟ ما أدري. كل واحدة تكفر الثانية وكل واحدة تتهم الثانية، فهذا ينفرنا عن الإسلام ويبعدنا عنه. أنا أعتقد أن هذه المرأة التي تقول هذا هي تقصد حقيقة تشويش على الإسلام والطعن فيه. الرجل يريد مني جواب، فكان جوابي على هذا أن أقول بأن الخلاف عند اليهود هو أشد في الحقيقة من الخلاف عند المسلمين، وكذلك عند النصارى. وكما كما افترق المسلمون افترقت كذلك اليهود، وافترق كذلك النصارى. ولهذا قلت نستطيع أن نقلب السؤال إليكم أيضا اليهود والنصارى، فنقول لكم من أراد
أن يدخل في دينكم فبأي مذهب يدخل؟ يعني في اليهود يدخل عن طريق الحسيدين والصدوقيون أو القراؤون أو السامريون أو أي عن طريق من؟ ونحن ذكرنا فرقهم. وكذلك نقول للنصارى يدخل عن طريق من؟ بروتستانت أو الكاثوليك أو الأرثوذكس يدخل عن طريق من؟ ثم ننظر إليكم كتابكم ضاع أيها اليهود وأيها النصارى، كتابكم ضاع. يعني الآن هذه الفرق المختلفة تختلف وتفترق ولا يعرفون أصلا الحق، لكن نحن نفترق ونعرف الحق أين. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. مصدر التشريع عندنا هو القرآن والسنة محفوظ، ولذلك الحق محفوظ. فمن أراد الحق يحتاج أن ينزل. نعم اختلاف المسلمين يجعل الشخص الذي يريد أن يسلم يحتاج إلى جهد شديد من أجل أن يصل للحق، لكن نقول له أبشر الحق معروف. أنت عليك أن ترجع الكتاب المقدس عندنا وهو القرآن وستجد الحق، وأما أن تلتفت إلى تفسيرات المخلطين أبدا لا يمكن. ولهذا سبحان الله غالب من يسلم من النصارى ينفر عن الرافضة وينفر عن الصوفية. لماذا؟ نفس القضية، هو كان يعبد عيسى وهؤلاء يعبدون أئمة آل البيت الحسين وعلي والزهراء إلى آخره، وهؤلاء الصوفية يعبدون الأولياء والقبور. فأعبد نبي أولى، يعني النبي أقرب إلى الله عز وجل من بقية البشر. فالنصراني هنا سبحان الله لا يجد تشابه شديد بين الوثنية الموجودة في النصرانية والوثنية الموجودة عند الصوفية وعند الرافضة، ولذلك ينفر عن هؤلاء ويجد أن الحق هو السنة. ولهذا نقول هذا هو الجواب، أننا بفضل الله عز وجل نعم حصل افتراق، ولكن افتراقنا نعرف الحق فيه من الصواب بفضل الله عز وجل، لأن المصادر موجودة، الميزان موجود. أما اليهود والنصارى ميزانهم قد ضاع، ولذلك لا يعرفون الحق من الباطل. ولهذا فعلا يحتار من أراد أن يدخل عندهم، يحتار. لكن من أراد أن يدخل في ديننا لا يجد حيرة. نعم كما قلنا سيحتاج إلى جهد حتى يصل للحق، ولكنه مأمور بهذا الجهد. كما يجتهد في الدنيا الإنسان إذا أراد يشتري منزل يبحث في العقارات ويدور ويسأل إلى أن يصل إلى قرار ليشتري منزل. سيارة إلى طبيب يتعالج عنده نفس القضية. يعني من أجل الدنيا نجتهد ونعمل ونبحث فبالتالي من أجل الآخرة ينبغي أن يكون الأمر كذلك. فبالتالي إذن نقول يعني هؤلاء ما يبثون مثل هذه الأسئلة بين المسلمين إلا من أجل التشويش فقط. ولهذا عندما نفهم دينهم ومنهجهم وطريقتهم نستطيع أن نرد عليهم مثل هذه الإشكالات. فوالله ما عندهم إشكال يرمونا به إلا وعندهم من هذا أكثر. إذا رمونا بأننا ما نتفق ونختلف والواقع شاهد أن بيننا قتال إلى آخره، نقول الخلاف الذي بينكم أشد، وقتل بعضكم لبعض أشد، ولكنهم في هذا الزمن اجتمعوا على المسلمين. وإلا في الأزمنة الماضية ما كان يتفق اليهود مع النصارى، ولا كذلك اليهود بعضهم مع بعض والنصارى بعضهم مع بعض. تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، يكفر بعضهم بعض ويلعن بعضهم بعض ويقتل بعضهم بعض. ولكن في هذا الزمن اتفقوا للأسف على المسلمين، وإلا فهو كما ذكرنا. وإذا كان عندنا شيء من الشر فإنه يوجد عندهم أضعاف مضاعفة. واضح؟ هذا الذي يجب علينا أن نفهمه جيدا. لكن للأسف نحن ابتلينا بإعلام فاسد للأسف يطعن في المسلمين ويجرح فيهم ويترك اليهود والنصارى. ولو أن الإعلام اجتهد في فضح أحوال اليهود والنصارى لوجدنا من الاختلاف عندهم الكثير. يزعمون أننا في ديننا تعارض وأن فيه ظلم. ما هو التعارض؟ قالوا ظلم المرأة وعدم إعطاء المرأة حقوقها وإلى آخره. الظلم الذي على المرأة عند اليهود والنصارى أشد وأشد. ومن نظر إلى حال المرأة في بلاد المسلمين وحال المرأة في بلاد النصارى واليهود يعني ما يحتاج إلى أكثر من هذا النظر فقط.
فلذلك ماذا عندهم؟ يقولون عندكم يعني الظلم لعدم يعني شرائع جيدة فيما يتعلق بتنظيم الأسرة مثلا، والطلاق عندكم كثير. ننظر إلى واقعهم، أصلا ما في زواج عندهم، كله زنا والعياذ بالله، وإذا حصل زواج نادر وقليل. وبالتالي أما نحن بفضل الله الزواج كثير عندنا، فقضية أن يكون يحصل عندنا 1,000,000 حالة زواج ويحصل 20 حالة طلاق من 1,000,000 نسبة قليلة بالنسبة للزواج. فعندنا بفضل الله جل وعلا الأسرة الإسلامية كثيرة، والناس بفضل الله بالبلاد المسلمين أكثرهم يعلمون أنسابهم بفضل الله عز وجل. أما النصارى أكثرهم ما يعرف نسبه، أكثرهم والعياذ بالله أبناء زنا ما يعرفون أنسابهم، ولذلك الإنسان منهم اسمه فقط واسم العائلة هذا إذا يعني عرف والده. وأغلبهم كما ذكرنا يعني صداقة مع امرأة وينجب منها بصداقة، ثم في آخر حياته قد يعني يجربها فيرى أن مثلا موافقة له فيتزوجها. إذا لاحظوا الآن الأولاد جاءوا في أحال الزنا ثم يعني في آخر عمرهم تزوجوا، نسأل الله العافية والسلام. يعني غير قطيعة الأرحام، ما في عندهم مسألة أمومة إلى آخر. يعني الواقع لو أن عندنا إعلام منصف لكان أظهر لنا فساد هذه المجتمعات، لكن للأسف الواقع أن إعلامنا للأسف الشديد في بلاد المسلمين يظهر لنا جانب الحضارة والمدنية وجانب النظافة وجانب إلى آخره، يعني وفي المقابل يظهر لنا بلاد المسلمين على أن يعني قدرة، يعني مساوئ عند المسلمين يلمعونها ويكبرونها، والمحاسن عند النصارى يكبرونها، في المقابل لا يأتون بجوانب المحاسن في بلاد المسلمين. والله عندنا من المحاسن أكثر مما عندهم. نعم يوجد عندنا أخطاء، يوجد نعم عندنا يعني للأسف خال موجود نعم، ولكن محاسن المجتمعات المسلمة أفضل بكثير من محاسن المجتمعات الكافرة. يعني يكفينا أن الإنسان إذا حصل له إشكال أن أهل الإسلام يحتسبون في إعانته. يعني واحد منا سبحان الله قد تتعطل سيارته، وتجد سبحان الله من يأتي ويساعدك ويعينك لا يريد منك جزاء ولا شكورا ولا يعرفك أصلا، وإنما يقول دعواتك ويمشي. في حين أن النصارى سبحان الله لا يكاد يقف أحد لأحد، لو يرمى إنسان أمامه ينزف دم ما يقترب منه أحد إلى أن يأتي الحكومة تأخذ. جانب الاحتساب عندهم ما عندهم مثلنا، يأكل بعضهم بعض والعياذ بالله، وهذا أمر معروف عند من عاش عندهم. لذلك نقول إن كان عندهم محاسن، والله المحاسن التي عندنا أكثر بكثير مما عندهم، وإن كان عندنا مفاسد فالمفاسد التي عندهم أكثر بكثير مما عندنا. لكن للأسف الشديد كما قلنا يعني هناك إعلام متواطئ للأسف الشديد، يعني يريد أن يظهر مجتمعات المسلمين بمجتمعات سيئة متخلفة، ويريد أن يظهر الضعفاء من المسلمين بحضارة النصارى من أجل أن ينطلقوا إليها ويبحثوا عنها، وهذا خطر شديد يجب أن تفهموه جيدا. إذا مجامع النصارى كما قلنا هم يقولون هيئات شورية في الكنيسة تبحث في الأمور المتعلقة بالديانة النصرانية وأحوال الكنائس. والمجامع النصرانية عندهم على نوعين: مجامع محلية ومجامع مسكونية عالمية. المجامع المحلية هي التي تبحث في الشؤون المحلية للكنائس التي تنعقد فيها. يعني مثلا انعقد اجتماع في كنيسة روما مثلا، في هذه الحالة يتناقشون في مشاكل أو الشؤون المتعلقة كنيسة روما. حصل اجتماع في الكنيسة القبطية في مصر، في هذه الحالة يتكلمون في الشؤون المحلية المتعلقة بالكنيسة القبطية. وأما المجامع المسكونية العالمية فهي تبحث في العقيدة النصرانية ومواجهة بعض الأقوال التي يرى غرابتها ومخالفتها للديانة. يعني إذن هي تريد أن تقرر دين النصارى في جميع البلدان. وأول مجامع كما يذكر سفر أعمال الرسل كان مجمع أورشليم
الذي عقد أيام الحواريين من أجل النظر في حكم إلزام غير اليهود بالشريعة الموسوية. ننظر الآن هل يلزمون غير اليهود بالشريعة الموسوية فيختتن وإلى آخره أو لا؟ فقرر المجتمعون هناك أنهم لا يلزمون بالختان ولا بالشرائع الموسوية. انظروا هذا إذن أول هيئة، أول مجمع عقد للنصارى كان فيه تحريف دين الحق، تحريف الحق. قرروا فيه أنهم لا يلزمون بالختان ولا بالشرائع الموسوية. طيب هو الآن عيسى عليه الصلاة والسلام جاء مكمل للتوراة، يعني إذن التوراة مهمة، حتى عندهم يقول العهد القديم العهد الجديد. لكن انظروا خرجوا على أنهم ما يلزم من أسلم من غير اليهود ما يلزم بالشريعة الموسوية. يعني اليهودي الذي كان يهودي أصبح نصراني في هذه الحالة يلزم، لكن مشرك انتقل من الوثنية إلى النصرانية فإنه في هذه الحالة لا يلزم. انظروا تحريف لكلام الله عز وجل. وإنما يمتنع هؤلاء الذين يعني من غير اليهود الذين آمنوا بالنصرانية من غير يهود يلزمون فقط بالامتناع عن الذبح للأصنام والزنا وأكل المخلوق والدم. فهذا يعني وافق ديننا. لاحظوا الآن يلزمون بامتناع عن الذبح للأصنام والزنا وأكل المخلوق والدم. هذا نفس الذي عندنا، يعني مثل هذا حق موجود. لكن سبحان الله يعني انظروا، نسأل الله عز وجل الانحراف اللي موجود عنده. والآن الزنا كيف يصرح له وله مواقعه والعياذ بالله. والآن عالميا يريدون أن يقروا الزواج المثلي عالميا. يريد هذا يعني أنه يجيزون زواج المرأة بالمرأة وزواج الرجل بالرجل، وأن هذه حقوق شخصية. هذا مخالف للإسلام، مخالف حتى النصرانية المحرفة مخالف لها. ومع ذلك للأسف هناك أناس يعني من اللادينيين تمكنوا من السياسة وأرادوا أن يستغلوا السياسة في إفساد الناس والعياذ بالله. لماذا؟ لأن الناس إذا فسدت أخلاقهم لا ينافسون في السياسة أبدا، لا ينظرون إلى هذه الأمور، ولا ينظرون إلى فساد السياسيين ولا إلى الفساد الإداري الموجود. إنما فقط الذي ينظرون إليه هو فقط أن يتمتع بشهواته فقط، هذا الذي ينظر إليه. إذن هذا أول مجمع وهذا من بثق منه. ثم تكلم المؤلف بعد ذلك عن أهم المجامع المسكونية، سيكون إن شاء الله حديثنا عنها في وقته بإذن الله. نسأل الله الجميع التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه، وجزاكم الله خيرا، بارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.